السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو اليوم. كما عودتكم دائما في القناة ديالي كنشارك معكم الجديد في الازياء التقليدية المغربية، منهم تكاشط اولا الجلاليب اولا القنادر. اليوم غادي نشارك معكم تكاشط الجديد في التكاشط بالثوب ديال التليجه. كما كتلاحظوا معايا هذه تكشطه مخدومة بالضفيره وبالعقيدات، وهذه عاود حتى هي كما كتلاحظوا رجعنا لدوك الموديلات القدامين، ديك الفصاله القديمة ديال الفتيحات في الجناب طالعين. كيف كتلاحظوا زواق المعلم دائما حاضر مع التنبات. وهذه حتى هي كيف كتلاحظوا اللوينات ديالها ما شاء الله، زواق المعلم وال col officier كيف كتلاحظوا، والتنبات دائما حتى هو حاضر. وهذه كذلك بزواق المعلم والعقيدات في جوج الالوان، العقيدات في الصم وفي ديك اللون اللي في داخل في ديك التويب الفوقاني كيف كتلاحظوا معايا، ما هو موف ما هو ازرق. وعاود هادو كيف كتلاحظوا مخدومين بالمرمى اللي دارجه دابا حاليا، هاد المرمى هي اللي ولات دارجه هاد العام. وهادو عاود مخدومين دائما زواق معلم والعقيدات والضفيره ديال الخمسة والفتيحات في الجناب، لان الفتيحات في الجناب هما اللي دارجين دابا حاليا، فتيحات طالعين في الجناب في التكشيطه، وفي التحتاني كيكونوا الفتيحات غير قصارين. وهادو عاود كيف كتلاحظوا معايا دائما زواق المعلم والتنبات والعقايد، اما في لون واحد اما في جوج الالوان. وهذه كيف كتلاحظوا معايا مع الحزام رومي ما شاء الله، كل وحده تنسيك في الاخرى، كل شكل ينسيك في الشكل الاخر. وهذه عاود كيف كتلاحظوا معايا. وبالنسبة لهادو راه صالحين حتى العرائس، فيهم اللي صالحين حتى العرائس، كيبقى غير في اللون وصافي، شي لون د العرايس راه يلبسوهم حتى العريسات. وهذه في اللون الاسود كيف كتلاحظوا معايا، وهذه في الكرونه بالذهبي مخيطه بالذهبي هذه الكرونه هذه، وفي الاسود كيف كتلاحظوا معايا فيها الحجيرات ومخيطه باللون الاسود. نتمنى يعجبوكم وتاخذوا منهم افكار. اللي بغات تخيط شي تكشيطه بهاد التويب هادو، لان هاد التويبات دابا هادو هما اللي دارجين دابا حاليا كثارين في الاسواق. هذه مخدومة بالتعصاب والسفايف، بين السفيفه والسفيفه كاين التعصاب بلا زواق المعلم، لان فيها التعصاب وداخلين فيه اللوينات مزيونين اللي داخلين فيه. المهم اخوتي نتمنى يعجبكم الفيديو وتاخذوا منه الافكار، وما تبخلوش عليا بواحد ال like على الفيديو وواحد commentaire زوين، وشكرا لكم بزاف، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.